مصير نادي الزمالك والنادي الأهلي في 2025؟ يعني أنا شايفة إن النادي الأهلي عنده بداية مرحلة جديدة هيكون فيها تقدم وتألق. آه، أنا مش بقول كده عشان أنا أهلاوية ولا حاجة. أنا بس يعني الأرقام بتقول كده. أنا يعني مش متابعة جيدة للكورة خالص، انتي لكن مشجعة كروية أصلا ولا لأ؟ لأ مم. بصراحة، لكن باسمع يعني، باسمع مم. من الناس، لكن باحسب للعيبة، مم. باحسب للنادي، لأن كل نادي حتى له رقم. له رقم. مين اللي هياخد الدوري السنة دي ولا مش بيبان الحاجات دي؟ آآ لأ ما أقدرش أقول، بس اللي أنا أقدر أقوله إنه الأهلي عندهم حظ كويس أوي، عندهم تقدُّم ونجاح ومرحلة يعني أفضل من اللي فاتت، وممكن يبقى في الإدارة كمان في تجديد يساعد ده، يعني مهم. إدارة النادي ممكن يبقى فيها تغيير. تجديد، تغييرات تساعد النادي على إنه يحقق تقدُّم أكتر. بس بالنسبة للزمالك عايزة أقول آآ إنه في حالة حيرة وتردُّد في اتخاذ قرارات. فده ممكن يبقى فيه شوية لخبطة وعدم اتزان بسبب إنه في قرارات مش قادرين ياخدوها أو فيها تردُّد وحيرة. مم. إمم. ايه المشاكل اللي ممكن تواجههم نادي الزمالك وامتى بالظبط؟ إن لأ، يعني اللي أقدر أقوله إنه هي السنة كلّها من أولها بصراحة. مش عايزة أصدمِك وأقول لِك إن الزمالك جدي. الزمالك جدي. آه، حظ وحش مع يعني. إن أنا قُلت السنة اللي فاتت إن هو عنده حظ حلو وفعلًا هم يعني فعلا كانت سنة فيها كانت إنجازات. فيها مم. إنجازات مم. للزمالك. بس السنة دي مفيش إنجازات. السنة دي محتاجين ينظّموا أولوياتهم. يعني محتاجين كإدارة إنه يبقى في تنظيم للأولويات علشان يعرفوا يعدّوا من المرحلة دي. ربنا أوكي، يستر إن شاء إن الله. شاء الله. عمر مرموش لاعب نادي فرانكفورت الألماني 7 فبراير. أوكي. عمر مرموش طبعًا السنة دي أنا كنت متوقعة له إنه الأكثر حظًا في الرياضيين، وإنه هو هيحقق تقدُّم وتألُّق هايل. بس هو السنة الجاية ودي حاجة مش متوقعة بس هاقولها. إنه هو هيكون جواه حزن وغضب وعايز ينهي تعاقد. مم. يعني ممكن وارد إنه هو ده له عندهم حالة بقى البلوتو داخل لهم، فبيخلّيهم عايزين يغيّروا أي حاجة مش عاجباهم، فأي حاجة مش عاجباه هيبقى عايز يغيّرها، وفي الغالب هيبقى عايز يلغي يا إما ينهي تعاقد، يا إما ينهي علاقة. مم. عنده ارتباط ولا لأ؟ لأ، سَنة مش مناسبة للارتباط، لعمر مرموش لأ. بصراحة باقول عشان له بس نطمن المعجبات. لأ، يعني يسعوا براحتهم، بس أنا باقول له هو تأنّى بقى. انت نقي يعني براحتك. نقي أيوه، على مهلك. بس مين؟ هو جوّاه زي ما باقول لِك رغبة في إنه ينهي تعاقد في الغالب، وده حاجة باقول مش متوقعة، يعني مم. لو قرينا المشهد هو ده مش مش متوقع، متوقع خالص فعلا. بس الأرقام بتقول كده والله أعلم.